السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة أمغي سبورت تيفي. نقدم لكم فيديو جديد على قناة أمغي. ودابا غادي نديرو فلوق، أول فلوق في القناة. دابا غادي نمشيو للطبيعة مع أحسن الأصدقاء. المهم الخوت هو جا الدري الأول، هو جا بيس جا الدري الأول. لا مرحبا بك أخايا. مرحبا بك خويا سيمون. واش دابا جاو الدراري كاملين هما جابوا ديك المؤونه ديالهم. دابا غادي نضربوا الطرح دابا. يلا زيدوا الدراري، يلا زيدوا يلا. الواد الاول هذا حنا باقيين غنمشيو للواد، باقي كاين فوق واحد الواد غنمشيو له. الدراري باقيين جايين. لسه خاش سليمان؟ خاي عماد كيحفر البلاصه اللي غادي نديرو فيها شنو سميتو الطاجين. ياك البلاصه نديرو فيها الطاجين. هادو هما العواد، هادو واقيلا باقي فيهم الماء. هادو كيتحق
زايد هكا خايعين زايد. صافي نشوفوا المناظر اخوتي هنايا. شوفوا البحر كيش داير. البحر اطم البحر. الطبيعة كيش دايره اخوتي. شوف حتى الماء كلشي كيبان فيه، كيبانو حتى الحجار اللي كيبانو لتحتي راه كيبانو، الارض كامله كتبان. دراري ها العواد اللي كيتحقق ها ضربه بزاف نقلبوا بحال هذا. السي اكرم ها هو يا هو معنا. واش بالطويجين اللي غنديرو فيه. ايه هي الطويجين. المهم اخوتي دابا غادي نلعبوا مثلا كل واحد غنعطي كيلو الكره، اي واحد طيح الكره غادي يضرب 5 ديال الطراكسيون. اذا عاود جات فيه غادي يضرب 10. غيضرب 10. غنضرب لك 10 لا لا ما طيحتوش. لا بداو يلا بعدوا شويه. بعد شويه انا استبدا ابدا اساعدك. واش نقول هاكي كتسطح غنوريك اوريهم كيف. لا بدا اجي صور اجي صور. عندك خليه يصور خليه. نزل يلا يلا مالك. يلا سير دعوك الله زبتين يا صاحبي. علي شويه فوق السما علي فوق. طلع يلا هبط. واحد جوج خمسة تحسين 4 5 6 7 يلا بارك سير كمل. غادي نطيبوا الاخر الطايجين. اجي يا جماعه دير الماء هنايا. دير الماء. دير الماء صافي. زيد شويه قشروا ما عايشه ما ريش اصلا يا عندو عدوى ماشي انا. حيد الشغل ديالنا. لا كندير كدير الشغل ديال في الطاج. كنديروا مطيشه اخوت كنديروا مطيشه. شوف الطاجين ديال السيمون الامريكي ديجي.
جوع. خوتي شرينا شي بيموات كذا ناكلوهم هنايا، الدراري تا هما شراو شي حاجه. كاين وحده بحال راهي ليه. ها؟ لا بحال بالعكس تما كاين هذاك الثاني اكسيد الكربون هو اللي كيخلي اخوتي دابا راه وجد اتاي دابا راه العشيه دابا غنديرو العشيه عطاو العشيه